اكتر سؤال كان بيتكرر الفتره اللي فاتت هو انت ازاي بتذاكري بسرعه كده؟ فخليني اقول لكم ازاي. اول حاجه واهم حاجه ان انا ببعد عني كل المشتتات حرفيا يا جماعه. انتوا في محاضرات كتير جدا ممكن تقدروا تخلصوها في عدد ساعات قليل جدا، ولكن بسبب المشتتات اللي حواليكم وانكم كل شويه تمسكوا الموبايل ده بيخليكم تتاخروا اكتر واكتر في مذاكره المحاضره. الحاجه التانيه بقى اللي انا بعملها ان انا بظبط تايمر. يعني لو مثلا المحاضره هتاخد معايا حوالي ساعه بظبط التايمر على نص ساعه، لان انا عارفه مهما ظبطت التايمر انا هاخد وقت اكتر، فبحاول ان انا اظبط على اقل وقت ممكن اقدر عليه، وبشوف انا هذاكر منه قد ايه. ولو خلصت المحاضره تمام، لو ما خلصتهاش باخد وقت اضافي بتكون ربع ساعه تقريبا. الحاجه الثالثه اللي انا بعملها ان انا بكتب العناوين بتاعه المحاضره انا وبذاكر، وده علشان اراجع منها بعد كده. بعد ما بخلص المحاضره باخد ربع ساعه مراجعه للمحاضره عن طريق ان انا بشوف العناوين وبسمع الاجزاء اللي موجوده تحت العناوين دي، ولو في حاجه وقعت مني برجع للمحاضره تاني وبشوف. الحاجات اللي انا بعملها برضو ان انا بقرا الاسئله قبل ما ابدا مذاكره، علشان ده بيساعدني ان انا اعرف ايه الاجزاء المهمه اللي بيركزوا عليها الدكاتره علشان اركز عليها انا وبذاكر.